عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم إبراهيم أو برهوني جيمر. طبعا اليوم حاب يعني أنوع شوي، دام العطلة جاية فأنا بقول وشو يعني يوم نزلت مقاطع يعني ما حسيت إنه في تفاعل ولا لايكات ولا شيء، فأرجو منكم يعني الله يوفقكم إنكم يعني تزودون اللايك هالمرة والمقطع اللي قبل، وإذا اللي ما شافوا يشوفوا. صوت الموسيقى قصر أخلص علينا. الحين نطلع بدنا نروح. طبعا بوريكم شيء مع التحديث هذا اللي مو ملاحظ على هذا التحديث، ربنا المستعان. اللي مو ملاحظ على هذا التحديث انه تحديث انه شو اسمه، معليش من التوتر ضغطت الإيقاف بالغلط. طبعا الحين وش بغيت أقول لكم؟ أيوة عن التحديث. طبعا هذا التحديث وش بغيت أقول لكم يعني كيف. أيوة التحديث يقولون إنهم أضافوا عليه يعني يمديك تتكلم يمديك تتكلم يعني بكلمة صوتية. عاد أنا ما أدري شلون هذه، فأنا بجربها معكم اليوم يعني بجربها معكم بهذا المقطع. هذا المحور رجع ورا شوي وكذا حلو. بعدين نطلع كذا نروح لون السيارة نحطها أسود، ولون الإنارة لعيونكم هالمرة زين زرقة شوي. ايوه كذا حلو. ولا اله الا الله نسوي كذا تنزل. لا وين ترفيه شوي، ترفيه الأخير كذا ثم تنزيل شوي. نشوف شلون مضبوطة. ايوه كذا مضبوطة، بس لو نزلنا دي شوي بس لون هنا ايوه كذا مضبوطة زيادة. الحين قبل الأحمر شوي نطلعه كذا. ايوه المهم ضبطنا الموتر. بعد ما ضبطناه بس بقي لنا شيء غير عادي ودرفت بس. طبعا اليوم بختبر معكم بختبر معكم أسلوب التكلم، يعني شو الطريقة وما فيها إنك كيف تتكلم بس لازم سماعة. بوريكم الدليل. غرفة خاصة نروح يعني طريق صحراوي، يرجع وضع سماعات الرأس في حال استخدام الشات الصوتي. الشات الصوتي حطيت عليه صح. اسم اللاعب نكتب لما مستر طبلان. نكتب اسم الغرفة خالد بعدين نحط إنشاء وكذا يمديك تتكلم مع الشات الصوتي. طبعا حذفت اللعبة شوي لأنها جاءت تعليق. اصبر شوي يعني إذا تحملت اللعبة شو اسمه بشغل. وطبعا عيلة يشتغل معي ويلا البحث. وأتمنى يعني إنكم لا إله إلا الله تدعمونا باللايك. وأتمنى أكثر شيء اشتراك. الزر الأحمر تضغط عليه، والزر اللي عليه صح كذا اضغط عليه. إذا كان ودك ورايك لايك وديسلايك بكيفك أنت. المهم إني الحمد لله إني أفدتكم. يبغى اللي ما شاف المقاطع الباقية يطالعها، واترك
أترككم في أمان الله.